زبون خليجي متضايق من شبكة الواي فاي في مصر. قلت له احنا كمان متضايقين على فكرة، مع ان احنا اللي اخترعنا الواي فاي. الراجل ما كانش مصدقني. قلت له حضرتك اللي مخترع الواي فاي هو راجل مصري، دكتور مصري، دكتور حاتم زغلول، وكان معاه زميله بيعاونه، كان دكتور كندي من اصل مصري، كان اسمه ميشيل فتوش. طبعا مع الوقت اتطورت الواي فاي، بعض ناس تانية بدأت انها تبني عليها وتطور من 2 جيل 3 جيل 4 جيل 5 جي الخ الخ، لكن اللي اخترع الواي فاي كان مصري. قلت له رغم ان النت عندنا وحش، احنا نملك تاني اكبر دولة على مستوى العالم في كابلات الانترنت تحت البحر. انت متخيل؟ احنا بنتحكم في 70 دولة على مستوى العالم من خلال كابلات الانترنت. يعني مجرد ما نعمل كده الانترنت اتقطع عنهم. حتى الانترنت اللي جاي لك من اوروبا لاسيا كابلات كتير قوي احنا بنحكم فيها، نسبة كبيرة منها لو عملنا كده السكينة قطعنا الانترنت عن دول الخليج اللي السرعة عندهم عالية جدا. قلت له شفت بقى احنا مظلومين قد ايه؟ يعني احنا اللي اخترعنا الواي فاي، واحنا عندنا تاني اكبر كابلات انترنت في العالم، وبنكح تراب في النت، واسعار باقتنا غالية. فانت مش بس اللي زعلان، احنا كمان زعلانين.